دلوقتي انا الحمد لله القناه بتاعتي وصلت ل 1000 مشترك. دلوقتي معديه ال 1000 مشترك. بس مجرد ما لقيت نفسي 1000 مشترك بقيت مش عارف ايه الحاجه او الفيديو اللي المفروض اطلع اقول للناس فيه شكرا. ما هو انا مش هينفع اوصل ل 1000 مشترك وانا راجل بعد الناس بتقول عليا حقير. ماشي، ازاي انا ربنا يكرمني ب 1000 واحد يقولوا لي عليا مبدع وما اطلعش اقول لهم في فيديو شكرا؟ قعدت بقى افكر كتير. اطلع اقول للناس دي ايه شكرا؟ ازاي اقولها شكرا واقفل الفيديو؟ لا. طب اعمل منتجات، اعمل بدل 3 منتجات، اعمل 5. يعني اقول للناس انا اعمل لكم 5 منتجات المره دي بمناسبه ان انا وصلت ل 1000 مشترك. قديمه واتهرست في كل حته. طب ايه؟ مش اعمل حاجه جديده، اعلن خطه القناه، اقول لكم انا كسبت قد ايه من اليوتيوب. انا ما كسبتش اي حاجه من اليوتيوب، مفيش خطه للقناه لسه بتتعمل. يعني انا مفيش الناس اللي عندها افكار تانية بتعملها، انا مفيش فكره. طب ما ينفعش ده يوم الجمعه اللي بصور فيه، يوم السبت لازم انزل فيديو اللي هو بتاع المنتجات ده. طب ايه والامتحانات يوم الاربعاء ويوم الخميس اقصى حاجه لازم اعمل للناس فيديو اشكرهم فيه. اشكرهم عادي ولا اعمل ايه؟ افتكرت المقوله واحد من الناس المعلقين قالوهم لي، وكمان المشترك رقم 1000 قالها لي. المشترك رقم 1000 قال لي ايه؟ لقيته كاتب لي التعليق قبل ما يشترك غالبا وهو بيتفرج على فيديو من الفيديوهات الاولانيه. قال لي ايه؟ انت نص كلامك هبد والباقي رزع. وافتكرت طبعا المقوله الحكيمه اللي قالها لي احد المحبطين بتوع الناس بتوع الجيل القديم، بتوع الناس بتاع زمان دي. هو بيقول لي ايه؟ بيقول لي انت اوفر، وقلتها قبل كده واتريقت عليها كتير. فحبيت اعمل بقى ايه؟ ميكس، زي ميكس شيدر اللي الناس بتقوله. انا هعمل بقى ميكس احباط، ماشي، وهطلعه في القصه اللي اقول لكم فيها انا ازاي وصلت ل 1000 مشترك. استنوني. القصه كلها بدات في يوم من الايام سايق مركب الهبد وبقدف بمقاديف رزع بحر الزلط رايح ناحية جزيرة المبدعين. أول ما دخلت الجزيرة شفت صيادين على أطراف الجزيرة. دول اسمهم صيادين الأخطاء. وصيادين الأخطاء دول ماشي عمالين رامين شبك الإحباط في كل حتة، وعمالين يسحبوا خطأ وخطأ قد كده، كل خطأ وخطأ قد كده. ما لقيتش حد اسأله غيرهم، فدخلت للصياد قلت له هو فين ملك الجزيرة الحاج يوتيوب؟ فين؟ انا عايز اقابله. قال لي ايه؟ انت يا حلت، انت مين؟ انت اصلا انت عندك كام سنة انت اصلا عشان تقابل ملك الجزيرة اصلا؟ قلت له يا باشا انا عندي 24 سنة. قول 25. قال لي 25؟ شكلك حاجة و70 سنة. يمشي يا عم من قدامي من هنا. قلت له يا باشا انا عايز اقابل ملك الجزيرة معلش. قال لي عايز تقابل ملك الجزيرة؟ طب اقول لك حاجة يا حلتها، خش جوه في الجزيرة، جزيرة المبدعين، كل اللي فيها ناس مبدعين. حاول تخلي 1000 واحد من اللي جوه يقولوا عليك مبدع، يا اما روح شوف حد بقى ايه يعني ياخدك ورا الجبل. قلت له يا باشا طب ما ينفع؟ قال لي تسمع 100 مني، لو جبتليش 1000 واحد يقولوا عليك مبدع جوه امشي. دخلت ببص في كل حته حواليا مبدعين، من اقل واحد فيهم من اللي بيعمل حاجات طبخ للمافيا. بتلف شمال ويمين ما بقاش قدامك انك تتفرج. ابص كده الاقي افلام ومسلسلات واغاني، وابص كده الاقي مشاهير والاقي ناس جامده ويوتيوبر قدام. يا انا فين من الناس دي؟ انا فين؟ و1000 واحد يقولوا عليا حلو. ليه؟ وانا اعمل ايه؟ فضلت ماشي مش عارف اعمل ايه. طول ما انا ماشي في الجزيره عمال اشوف ناس جامده ومافيا وناس بتضرب بعض بالنار واسود ونمور واغاني وكل حاجه ممكن تتخيلها
مش انا الراجل الموهوب. عملت كام حاجه كده في وسط السوق، قلت يمكن حد من الناس تتفرج عليا. محدش شافني ولا حد بص عليا بصه. قال لك ايه مين ده، ولا حد حتى قال لي مين ده صح. خلاص مش مشكله. فمشيت تاني، لقيت فيه شويه اسواق. قلت اخش السوق اتفرج. انا خلاص احبطت ان انا ابقى واحد من الناس دي، انا بس هتفرج على الناس دي بتعمل ايه. فدخلت لقيت سوق العبيد وسوق الجواري وسوق المنتجات الجديده والغريبه. قمت دخلت المنتج ده ولا السوق ده، قلت اما اتفرج يابا، يمكن يقابلني حاجه اكلها او اتفرج على حد بيعمل حاجه حلوه. دخلت السوق، لقيت في ناس كتير بتبص على الحاجه الجديده وما بتجيبهاش. معاها فلوس بس ما تجيبهاش، خايفه تجيبها، حاسه ان لو جابتها تطلع وحشه. قلت انا اجيب يابا الحاجات دي وادوقها قدام الناس، والناس هتقوم ايه شايفاني وتبقى حاجه كويسه، وممكن اجيب ورايا ايه 1000 واحد يقولوا عليا كويس مبدع. ارجع للصياد ابن الوسخه اللي شتمني في الاول ده اقول له بص انا بقيت حاجه كويسه اهو. عملت كده فعلا، مسكت الحاجات بقيت بدوقها. الناس بتقعد تقول لي ايه اللي انت بتحببه ده يا ابني، إيه انت عبيط، اي حاجه تجيب فلوس ها، اي زرط في اي هبد في اي حاجه بقى ايه اوبا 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 خرا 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 خرا. لما بقت الاغنيه بقت متقال عليا، التعليقات اللي جايه عليا خرا جت بال20,000 تعليق ده ماشي، والحاجات بقى الحلوه. فانا ايه يا جدعان في ايه؟ طب ابطل، هاجي لسه ابطل الاقي ناس كتير بقى لمت ورايا. استمر، مالكش دعوه بالناس دي، انت هتبقى حاجه كويسه، انت هتبقى حاجه كويسه يا راجل. طب اشترك عندي في القناه. لا معلش بس انت هتبقى كويس، ويسيبني ويمشي. بعد كده بدات الناس تعرفني اكتر في السوق. ده غير ان الناس قالت لي لما الناس عرفتني بقى شويه، لقيت الناس مين المهرج اللي انتوا بتتفرجوا عليه ده؟ يا ده ضوافر وسخه، ده راجل ضوافر وسخه. يعني انتوا بتتفرجوا على واحد ضوافر وسخه وبيدقك؟ انتوا جانين، انتوا انتوا ايه في دماغكم؟ فانا اسمع كده ضوافر وسخه، ضوافر وسخه، لا اله الا الله صح والله. انا كنت انا حمار. طيب اعمل ايه بقى؟ كنت بكمل في الطريق اللي انا فيه. قلت مش مشكله، بدل في ناس واقفه في ظهري انا معاهم وهكمل. حلو ووحش هكمل، بدل في ناس شايفاني كويس هكمل. لو ناس شايفاني وحش في داهيه، انا مع الناس اللي شايفاني حلو هكمل. فضلت اوحت ماشي في حاجه انا مش متخيل ان انا اصلا هوصل ل1000 مشترك ده خالص. يعني انا كنت من الاول لما 100 واحد بيتفرجوا على فيديو واحد من عندي بقول يا الحمد لله 100 واحد شافوا الفيديو بتاعي الحمد لله، عشان انا اوفر بس. خلاص. فبعد كده جبت ورايا ال1000 راجل، مش بس مشتركين ومش بس بيقولوا عليا مبدع، لا ده رجاله واقفين في ظهري وستات، يعني مش رجاله يعني كلهم رجاله، لا معتبر يعني اعتبارا. خدتهم كلهم ورحنا للصياد ابن اللذينه ده، قلنا له يا باشا انا جبت لك ال1000 واحد اللي بيقولوا عليا مبدع، اتاخرت عليك بس جبتهم لك. قول لي بقى فين ملك الجزيره؟ قال لي ملك الجزيره؟ قلت له قال لي انت عايز تقابل ملك الجزيره؟ قلت له انا معايا 1000 واحد واقفين في ظهري ممكن اعمل اي حاجه ماشي. قام قال لي قال لي يا ابني انت وال1000 مشترك اللي معاك او ال1000 راجل اللي معاك دول لسه بدري يا بابا، ده الموضوع طويل قوي عشان تقابل ملك الجزيره، انت فاكر نفسك هتقابله سهل؟ قلت له طب اعمل ايه؟ قال لي اعمل ايه بقى؟ كمل، جزيره كبيره واللي انت عايزه في اخر الجبل. ببص على الجبل لقيته بركان والوصول ليه صعب، وعشان اوصل ليه لازم ما اسمعش كلام المحبطين. وعلى رأي بعض الناس المشتركين عندي بيقولوا لي اعمل اللي انت بتحبه وملكش دعوه بحد. قلت طيب، وبدأت ورجعت تاني وماشي في الطريق. في الطريق قابلت قائد قوات فادي عضلات.
ناس كتير قارنتني بيه وقالت لي انت شبهه قوي. قلت شبهه ايه؟ هتودونا في داهيه. الراجل قائد جيش وانا معايا 100,000 مشترك بسيط يا عيني، وهو قائد جيش عنده 31,000 واحد، يعني ممكن يمرمطونا كلنا. بلاش بقى. رحت اتفرجت عليه من بعيد كده في التدريبات، لقيته راجل ايه ده يا عم؟ ده هو حاجه وانا حاجه تانية خالص. يعني هو بيتكلم بطريقه انا بطريقه تانية خالص. ايه مين ده؟ ده هو اصلا مش هيعمل لي حاجه، انا مال انا. لسه بلف كده لقيت هوا طيرني، فبقول في ايه؟ قالوا لي انت ايه شبه شو الاخبار. قلت هوبا ياما، مين شو الاخبار ده يا باشا؟ قال لك تايم بن عبد الله. ده مش قائد جيش، ده وزير دفاع السوق. الراجل ده بيتحول لتنين وبيطير وبيروح في كل حتة في العالم، بيجيب حاجات، وعنده فوق ال 800 ولا 900 ألف واحد بيساعدوه، وانت مش تبقى حاجة. انت مين انت يا ابني؟ بصيت للألف واحد اللي معايا قلت لهم عمالين يزيدوا، احنا وصلنا ل1000 وشوية. قلت لهم يا جدعان احنا عمرنا ما هنهزم التنين ده، احنا فين وهو فين؟ انا مش عارف اعمل له هو اي حاجة. ده برنس، ده تنين. هنعمل له ايه؟ واحد حط منهم ايده على كتفي كده اهو وقال لي انت تايب بن عبد الله المصري. قلت له لا والله. يعني الراجل حسسني كده ان هو اداني دفعه. انت بقيت زيه بالظبط. انا مش عايز ابقى زي حد، انا عايز ابقى انا. فمش عايز اتقارن مع التنين لان انا عمري ما هبقى زيه. انا بعمل حاجه وهو حاجه يا جدعان، وقلت لكم قبل كده في فيديو تاني عشان ما اقعدش اهرس في نفس الموضوع. انا برضو حاجه وهو حاجه. هو حاجه كبيره وانا راجل صعلوك. يلا عشان في ناس بتبقى مبسوطه لما بشتم نفسي. خلاص. ف حبيت بس قبل ما اختم القصه الكئيبه اللي انا كتبت عليكم، في حد بيعمل قصه كئيبه لما بيوصل ل1000 مشترك غيري؟ عشان انهي القصه الكئيبه دي احب اقول لكم ان شاء الله بكره هنزل المنتج الجديد. ان شاء الله هنزل اللي هو الفيديو الجديد بتاع المنتجات بتاعي. وقولوا لي ايه رايكم في القصه الكئيبه اللي انا قلتها دي، ويا ريت يعني اللايك والشير بقى والبتنجان عشان نعرف نعمل اي حاجه في اي حاجه في الدنيا دي. يا رب استنوا بكره المنتجات الجديده. ماشي. هصور لكم منتج من اللي انا هنزله في الفيديو الجاي، هصور لكم صوره وهبقى هنزلها مع الفيديو دوت. والى اللقاء. عايز اقول لكم حاجه، فاكرين ده؟ مش عارف هتفتكروه ولا لا. ده كان بيظهر معايا في الفيديوهات الاولانيه اللي انا كنت بطلعها، وبفكر اجيبه معايا تاني وبفكر ما اجيبوش. يعني بصوا، بلاش اجيبه. يابا في ماشي، عايز ماشي. هتيجي ولا لا؟ اي امتى؟ اي حاجه. طب قول للناس الكلمه اللي انا قلت لك تقولها. ما بعيد يعني، بعيد ممكن تصور كده. ماشي. لو عاوزين يا اقعد. عايزين يوه انا نسيت. قول طيب. اعملوا لايك وسبسكرايب للقناه. امتى؟ الاسبوع اللي بعد اللي جاي.